je peux réussir. J'ai le droit de penser à la réussite. Pourquoi les autres ont réussi? علاش إلا كان شي واحد غينجح في هذا الامتحان علاش ما يكونش أنا؟ شنو عنده أكثر مني؟ نورمالمون راه خصك تنعس مزيان. كيفاش بغيتي دماغك يفكر مزيان وانت ما مرتاحش. فاش كنقول comment réussir ces examens, il faut pas s'attendre à des recettes. شي حاجة مهمة هي عينك ميزانك. Je veux apporter des éclaircissements sur un certain nombre de points que je vois très importants par rapport à cette question-là. L'examen, le processus, le process des examens, فيه ثلاثة المراحل الأساسية. المرحلة الأولى هي avant les examens, c'est-à-dire la période des préparations aux examens. الخدمة اللي كتعطي النتائج في غالب الأحيان هي اللي الخدمة اللي كتكون régulière. كتكون ريغوليير سيتادير ان ما كتمشيش تقربوا لي زيكزامات كتبدا تبريباري نو. ومن الاحسن عاوتاني انك تكون كتقراهم وكتخدمهم مع دي كوليغ مع الزملاء ديالك. لو بارطاج سي اون فالور. عرفتي فاش كتكون كتعطي للناس راه في غالب الاحيان كتكون كتاخذ اكثر مما كتعطي. في البدايه je vais insister sur trois choses. La première, c'est que je parle sous le contrôle des spécialistes في الدومين. صراحة أنا غادي نهضر غير بانطلاقا من التجربة المتواضعة اللي راكمتها شي شوية في هذا الميدان ديال التعليم في الطريقة ديال التعامل مع الامتحانات. مي كنأكد بأنني كنهضر تحت رقابة المتخصصين في هذا الدومين، وبالخصوص أنهم عندي في لاباج ومعايا في لي زامي، سواء كانوا مفتشين موجهين او مؤطرين في التوجيه او حتى دي كوتش. معايا دي كوتش في لاباج، دونك ممكن انهم حتى هما نقدر نقرا لي كومونتير وبالتالي نقدر نرياجي اون فونكسيون. مي تحت الرقابه ديالكم مع كل احتراماتي. الملاحظه الثانيه هي ان كتبت الموضوع هو comment réussir ces examens. فاش كنقول comment réussir ces examens, il faut pas s'attendre à des recettes. D'ailleurs, j'ai l'habitude de le dire, أنا راه ماشي شوميشة. Je vais vous donner un certain nombre d'éléments, mais il y a pas de recette passe-partout. Donc غادي نناقش de manière générale. D'ailleurs في الاول غادي ندير واحد une intervention sur le structuré sur 3 temps, en 3 temps, très important le processus de les examens كله. Et après on verra. Donc الملاحظه الثانيه هي ان ما عنديش une clé passe-partout qui va permettre à l'étudiant de réussir quelles que soient les conditions. Mais on va parler d'un certain nombre d'outils. وكما كنقولوا المغاربه راه كيقولوا شي حاجه مهمه هي عينك ميزانك. الملاحظه الثالثه هي علاش هذا الموضوع بالضبط، لان كما كيعرف الجميع العدد كبير من الطلبه ديالنا مقبلين على الامتحانات، سواء في الكوليج ولا في الجامعات. وبالتالي je veux apporter des éclaircissements sur un certain nombre de points que je vois très importants par rapport à cette question-là. Et troisième élément du pourquoi, c'est que personnellement, c'est personnel, c'est que le partage, le bénévolat, le partage est une valeur à laquelle je crois. Voilà. Donc, غندير une intervention, مازال ما عرفتش واش le fil ديال la page ما كيبانوش فيه des questions ou des interventions, mais je vais voir par la suite parce que je ما كيبانليش, mais bon, on va voir. Donc mon intervention d'abord, la première intervention غادي ندير كما قلت, je vais faire une intervention si vous voulez. ما عرفتش اش من لونغ, mais غادي نحاول نخلط. دونك انا ماشي في قسم وبالتالي ما عنديش القيود ديال انني نتشبت بواحد اللغه معينه. غنهضروا باللغه ديال لي ريزو سوسيو, غنهضروا باللغه اللي ممكن تناسب الجميع. دونك غنهضر
l'examen, le processus ou le process des examens, فيه ثلاثة د المراحل الأساسية. المرحلة الأولى هي avant les examens, c'est-à-dire la période des préparations aux examens. Enfin, de la période des préparations aux examens, j'aimerais bien assister sur déjà avant les examens, avant, c'est-à-dire depuis le début du semestre, là depuis le début des études, ou qu'il y a la veille des examens. Donc, في la préparation العادية ديما كنا كنحطوا وكنانسيستيو على ان الطلبه يحضروا لي كور، لان فاش كتحضر الكور كاين بزاف واخا يكون عندك السيبور ما يمكنش، كاين بزاف ديال الامور اللي كيكونوا كيتقالوا كيتشرحوا في لونفي ولا في القاعه اللي يمكن ما تلقاهمش في حتى شي بلاصه واحده اخرى، كيكون الانتراكسيون ما بين الاستاذ اكسيتيرا. دونك سته ديال المسائل الاساسيه، سته تم زواروت. لا بروميير assister au cours. La deuxième, ديما كنت كنانسيستي على لا ريغولاريتي في لو ترافاي، يعني ان الخدمه اللي كتعطي النتائج في غالب الاحيان هي اللي الخدمه اللي كتكون ريغوليير. كتكون ريغوليير سيتادير ان ما كتمشيش تقربوا لي زيكزامات كتبدا تبريباري، نو كتبريباري على لافونس. وكنت كنعطي واحد لا استراتيجي بسيطه. فاش كتجي للكور نورمالمون كتكون قاري شي شويه، لان كيكون عندك البروجي ديال البروغرام، كيكون عندك البروغرام كتعرف النقاط، كتكون قاري شي شويه هذاك لو كور. وبالتالي فاش كتدخل لونفي ما كتدخلش ورقه بيضاء، يعني فاش كيكون الاستاذ كيشرح كيكون عندك كيلكو زيليمون وكتنوطيهم في واحد البلوك نوت. وكنقول بالليل نورمالمون بالليل فاش كتخرج من الكور في العشيه كتمشي تاخذ لي نوت ديالك مع لي سيبور دو كور باش كتصوب طون ترافاي. هذا هو النقطه الثالثه، هي انك تفي لابور دي فيش، اما كتصوب لا فيش دو ليكتور ديالك، اما كتصوب الريزومي، اما كتصوب ان شيما، كل واحد على حسب الطريقه باش كيقرا والطريقه باش كيستوعب الامور. النقطه الرابعه لي ريفيزيون. هادوك الخدمه اللي درتي خصها لي ريفيزيون ريغوليير، خص اون ريفيزيون ريغوليير دي نوت. بعد الخطرات يكفي انك تكون جاي في الطوبيس غادي من الدار لافاك، غير في الطوبيس هادوك لي نوت تكون كتشوف فيهم. ومن الاحسن عاوتاني انك تكون كتقراهم وكتخدمهم مع دي كوليغ، مع الزملاء ديالك اللي travaillent avec en groupe, parce que en discutant il y a des zones d'ombre qui peuvent apparaître. Il y a chacun de tes collègues a vu un petit peu les choses de son angle de vue, et par voie de conséquent tu pourrais comprendre un petit peu leur angle de vision et leur manière de voir les choses, et donc tu pourrais apprendre tout simplement de tes amis. Et فاش كتكون كتهضر في غالب الاحيان فاش كتكون كتشرح لشي واحد، نقول لكم بصراحه انا كنت استاذ ديال التعليم الثانوي، قرينا بزاف ديال لي كور مثلا ستاتيستيك ليكونومي دونتربريز اكسيتيرا. عرفتي فوقاش كتضبط الامور؟ هي فاش كتبغي تشرحها لشي واحد. دونك فاش كتكون كتشرح لشي واحد، كتشرح للزميل ديالك، كتشرح لصاحبك، كتشرح لشي واحد عنده دوزيام سيسيون، راه يلاه كتضبط انت مزيان. دونك لو بارطاج سي اون فالور. عرفتي فاش كتكون كتعطي للناس راه في غالب الاحيان كتكون كتاخذ اكثر مما كتعطي. النقطه الرابعه، النقطه الخامسه بلوتو. دونك الاولى assister au cours, la deuxième la régularité dans le travail, l'élaboration des notes et la restructuration ديالهم. La troisième, c'est l'élaboration des fiches, les schémas, les résumés de cours, les révisions régulières des notes, soit individuellement, soit en groupe, le travail, puis le cinquième point, sauf barrette de vos examens. هذاك الأستاذ يمكن قليل فاش كيكون خدا الكور لأول مرة، وبالتالي كيكون عنده واحد ليستوريك في لي زيفالواسيون ديالو. ضروري نكون نخدم لي زيكزامان ديال لي سيسيون اونتيريير باش كنعرف الطريقه باش كيتحطوا لي كيسيون، ونعرف الطريقه باش كيتحطوا لي زيكزامان لي زيفالواسيون، باش نعرف كيفاش نتعامل معاهم، باش ما نمشيش حتى النهار ليكزامان عاد جو في ديكوفرير مع عباد الله جو ديكوفر les questions. Pardon. Apparemment, il y a des commentaires sur la page Mac et je ne sais pas comment. Mais voilà.
je termine mon intervention et après, je reviendrai aux commentaires si je vais voir comment puis-je faire pour pouvoir voir les commentaires. Mais je termine d'abord mon intervention comme prévu. Donc, il faut travailler les examens القدام. Les examens اللي دازوا قبل ضروري خصهم يتخدموا. من الأحسن كتخدمهم بوحدك باش تريني، ولكن عاوتاني كتخدمهم مع دي كوليك باش تقدر تشوف تعاونوا في دي النيفويات اللي هما، لان نتوما في امتحان ماشي نتوما في مباراه. والاختلاف ما بين الامتحان والمباراه هي ان الامتحان تقدر تنجح وينجح ما كاينش مشكل، ولكن في المباراه تقدر تاخذ لي بلاصتي ولا ناخذ لك بلاصتك. دونك في الامتحانات عادي جدا اننا نتعاونوا. دونك فاش كتكون كدير هاد الامور قبل ما تمشي ولا بيريود دي بريباراسيون، الا درتي هاد الشيء اللي قلت في هاد الامور بخمسه كيجي لو سيزيام بوين، كتكون عارفه شنو فاهم، كتكون عارفه شنو ما فاهمش، وبالتالي تقدر تمشي تسول الاستاذ ديالك وتسول الاساتذه ديالك ويعاونوك ولا يعطيوك دي زيليمون ديكليرسيسمون بارابور ا دي شوز كو فو نافي با كومبريز لور ديال لو كور. دونك هادي في لا بيريود دو بريباراسيون. اتونسيون، سي لا بيريود لا بلوز امبورطونت. من بعد غتقول لي كيفاش غادي نجيري لي زيموسيون، كيفاش غنجيري لو ستريس ولو تراك ديال لي زيكزامان وهادشي، راه من بين الوسائل الاساسيه هي هاد لا بيريود دو بريباراسيون. فاش كدوز لا بيريود دو بريباراسيون مزيان كتكون مرتاح. فاش كتكون مرتاح كيعاونك انك تافرونتي لي جور دو زيكزامان. كاين واحد الزمن وجيه معين هو لا في دي زيكزامان، يعني ليله الامتحان 24 ساعه قبل. في غالب الاحيان بغيت نشير لواحد النقطه، في غالب الاحيان الطلبه كيطلبوا دي بيريود دو بريباراسيون كيبغيو يطولوها، وكونوا على يقين غنقولها لكم وكتكونوا كتعرفوها كاملين وكتكونوا كتحسوا بها كاملين، ان نهار كتاخذوا 3 سيمين في لا فان ديال لي بريباراسيون، في فلان ديال لا دوزيام سيمين كتولي تقول له كان غير قربوا هاد لي زيكزامان لان عيينا وسالينا لي بريباراسيون. لان في الاول ما كتكونش عندك اون فيزيبيليتي وكتقول خصني الوقت بزاف باش نقدر نبريباري. من بعد كتكون كتورغانيزي المسائل ديالك كتسالي كتبغي غير دوز، لان الوقوع فيه خير من انتظاره، رغم انه هذا ماشي بلا. الوغ لا في دي زيكزامان، لا في دو ليكزامان، نصيحه بسيطه، فو با ترو سو فاتيغي مونتالمون. عرفتي فاش كتبقى تفكر بزاف في الامتحان كتعيي دماغك. هنا الا كاينين دي النورون عافاكم الا غلطت قولوها لي، لي نورولوج، الا عييتي دماغك يعني ان دوك لي نورون اللي خدامين بارابور ليكزامان كتبقى تفكر واحد الوقيته حتى النعاس ما كيبغيش يديك. Et lorsque tu n'arrives pas à dormir, ton corps ne peut pas suivre. Donc tu deviens fatigué, le cerveau ne fonctionne pas correctement comme il devrait le faire. Donc il ne faut pas trop se fatiguer mentalement ولا تدبز ولا تقاتل ولا حرق الراس ولا عاد شي واحد يبقى يبرزني. Non, عندي les choses la plus importante pour moi c'est la concentration pour aller à mes examens. Deuxième point, la veille, tu peux faire surtout qu'il y a un décalage ما بين examen ou examen, ما بين module, l'examen d'un module et l'examen d'un autre module. ممكن يكونوا les révisions. Moi je tolère انه تكون la dernière révision. ولكن attention فاش كنقول révision راه في لي فيش، راه في لي نوت ديالك، حيت ما يمكنلكش في لا فان تمشي تقرا الكور كله. عليها كنقول كاينين الكور، كاين لي سيبور، كاينين لي زوفراج، لا بيبليوغرافي اللي كيعطيك الاستاذ، مي كيكونوا لي فيش اللي صاوبتي انت. هادوك لي فيش كو ليتيديون ولا ليتيديونت ا إلابوري هما لي فيش لي بلوز امبورطونت اللي كيرجع لهم في ديك لي ديرنيير مينوت. سينو الا رجعتي لي سيبور الكبار ستريس غيطلع، القلق غيطلع، غادي ترون وغادي تخاف وغادي هادي، وبداك الشيء يمكن كاع تبلوكا. نقول لكم واحد الحاجه، تروازيام اليمون ديال لو ديرنيي جور. اتونسيون اي اون شوز، نورمالمون راه خصك تنعس مزيان. غتقول لي عندي الامتحان وغنعس، راه كاين اللي كيدير نوي بلونش. اش كيدير نوي بلونش؟ راه كيجيو لو لوندومان كنشوفوهم في لي زونفي، كنشوفوهم في لي سال باينين ديجا، عويناتهم كيكونوا باينين، ما مرتاحش. كيفاش بغيتي دماغك يفكر مزيان وانت ما مرتاحش؟ خصك تنعس مزيان. رغم ان هذيك الليله بعد الخطرات اي حاجه جبتيها كيتسحب لك بلي راك ناسيها، بلي راك ما مبريباريهاش، راه العكس.
راه غير غتحط لك الورقه ديال الاكزامان الا كنتي بريباريتيها على حقها وطريقه غير كتحط لك الورقه ديال الاكزامان كيبان لك البلان. دونك 3 éléments très importants avant في ديك لا فاي. غندخلوا دابا صبحتي الصباح غتمشي ليكزامان. دونك بعد دوك المشاكل ديال ان ما يدينيش الطوبيس ولا ما نفيقش بكري ولا نجي معطل، لان كاينين دي زيتوديون كيجيو معطلين ويجي كيجري. فاش كتجري ديجا خصك واحد نص ساعه باش تعاود تجلس وتعاود تكونسونطرا. الا فتي واحد الوقت معين ما عندكش الحق تدخل ليكزامان، لان كيكونوا الطلبه الاولى خرجوا من ليكزامان، ما عندكش الحق مشى الموديول ما دوزتيش ميم دوزيام سيسيون تو با الدغوا لان تو ابسون. ابار الا جبتي عاوتاني كتولي تمشي تكذب وتقلب على سيرتيفيكا ميديكال الور كو راه جيتي ما كنتيش مريض داك النعاس. حاجه مهمه واحده اخرى، الا تلاقيتي داك النهار الصباح د الامتحان نهار الامتحان ما تهضرش مع العفاريت والتماسيح اللي كيبغي ينقل ولا اللي كيدير لك واحد لاتيتود مونطال نيجاتيف. راه هذيك لينيرجي نيجاتيف كدوز من طالب لطالب. قلب على الطلبه صحابك اللي بريباريتي معاهم اللي رزان اللي يقدروا يعطيوك الثقه في نفسك ماشي اللي كيهرسوك. راه كاين الناس اللي كيجيو الصباح ما عرفت هذا الاستاذ فاش غيعطي يعلم الله واش جبتي النقله نجي لحداك نجلس حداك. هادو كلهم امور اللي كتخربق الطالب، وبالتالي واخا مبريباري تقدر تدخل نفسيا متضارب. ولا دخلتي نفسيا متضارب يعني لي زيموسيون غيطلعوا، لادرينالين غتطلع، لا سيركولاسيون سانغين ما غادارش مزيان، لو سيرفو ما غيتوكسيجيناش مزيان، وبالتالي تقدر ما تفكرش مزيان. الور كو داكشي كله قريتيه علاش ما غاديش يجيك في ديك الوقيته اللي بغيتيه انت؟ لان يكون هذاك الستريس وداك لا بيرتورباسيون. دونك هذاك النهار الامتحان من الاحسن بعد على اللي برزتك، بعد على اللي يقدر يدير لك لا بيرتورباسيون ويضيع لك التركيز ديالك ولا كونسونطراسيون ديالك. هذا الصباحيه ديال الامتحان. دابا انا جاي وكنقرب الامتحان افون ليكزامان، افون كيلكو مينوت افون خصك تكون في الوقت، خصك تكون في بلاصتك في الوقت. كاينين دي زيتابليسمون اللي كيكونوا فيهم لي بلاص بيان نيميروتي. دونك كنمشي نجلس 4 ساعات قبل من الامتحان كيحلوا لنا لونفي لا كندخل كنجلس في بلاصتي باش نجبد ستيلويا، نجبد الوسائل ديالي، نجبد المسائل ديالي كلها ونحيد التليفون. التليفون اللي انتردي. الا حصل عندك التليفون يقدر يدير لك بي في، اش داك الجي بي في؟ حيد التليفون، لان التليفون يقدر il peut te coûter 1 an 2 سيمستر ولا 3 سيمستر. من الاحسن واخا ما تنقلش به الريغلومون الي انتردي لو تليفون انك تجيبه معك. الا جبتيه معك راه هي مبيته. دونك في هادو كيلكو مينوت افون ما تهضرش على الامتحان صافي نساه تدخل. اي ايفيتي دو فريكونتي، لان بعد الخطرات كتدخل اللوكال كتلقى الطلبه دايرين واحد لا استراتيجي دو تيل سورت ان فلان يكون حدا هذا ولا اكسيتيرا. دونك هادوك السلوكات اللي تقدر تكون مزيان ويجي حداك شي واحد ويجرك معاه، لان الا هضر معاك وجاوبتيه ولا غير درتي لعندو وشافك الاستاذ راه يقدر يمشي لك عام، يقدر يمشي لك سيمستر، يقدر يمشي لك. اش داني لهاد المشاكل؟ من الاحسن انني نتكونسونطرا ونعرف بان غندير خدمتي كما ينبغي. الوغ دابا نبداو الامتحان. فاش كيتوزع الامتحان يلفو دير بان حتى هنا ما كايناش اون روسيت، لان على حساب النوع ديال الامتحان كاين على الاقل 3 د الانواع. شرات الانواع ديالنا على الاقل. Traiter une question de dissertation, c'est-à-dire il peut être sous forme d'une question de réflexion dans laquelle tu dois faire une dissertation. Généralement, fait le cas qu'il y ait une seule question, un seul sujet. Il se peut que ça soit un cas pratique. Il y a un cas pratique, c'est-à-dire soit un exercice, soit une étude de cas, soit un cas pratique. Troisième forme d'examen qui se développe de plus en plus, c'est le QCM, les questions à choix multiples. Alors, on va le premier.
Si vous avez une dissertation, je vais vous donner quelques conseils rapides et après, إلا بغيتو ما عرفتش أنا راه عندي مشكل حدود الساعة في لاباج ما كيبانوا لياش لي كومونتير مي إلا بغيتو بار لا سويت نقدر نشوف لي كيستيون et je rebondirai sur vos questions مي غنعطيكم غير لي زيليمون d'ordre général ومن بعد نقدروا نتناقشوا. Alors أول حاجة فاش كيتحط لك سوجي ديال ديسيرتاسيون خصك تقراه مزيان ماشي عيب إلا قريتيه 5 د الخطرات لأن هنا كاينة واحد الحاجة كنسميوها لو بيي كونيتيف. بيي جايه من لو فيرب بييزي. شنو هو البيي كونيتيف؟ هي كتقرا لو سوجي دماغك كتعجبو كلمه معينه، هذيك الكلمه المعينه اللي كتعجب دماغك حيت عندك ولا قريتي عليها. نعطيكم اكزامبل كو جي لابيتود دو دوني. كنقول faut-il avoir peur de la mondialisation point d'interrogation. غير كيشوف لا موندياليزاسيون كيقول العولمه كيقول اييه شامله انت تيتسوجد تجي غيفس. هي اللي كنت عول عليها. شنو كيدير؟ كيجبد الموضوع كينزل على العولمه كياخذ 2 3 لان ما جاوبش على الموضوع، ما جاوبش على السؤال، ما فهمش كاع السؤال بحد ذاته. شنو كنقولوا هنا؟ خصك تحلل الكلمات اللي كيتكون منها الموضوع. لأن les termes, ça s'appelle analyser les termes du sujet. Et dans les termes du sujet, il y a ce qui est des limitations du sujet. Maintenant, faut-il avoir peur de la mondialisation? La mondialisation, ce n'est qu'une délimitation thématique. Là, je pourrais vous dire, faut-il avoir peur des famines et insécurité alimentaire? Je pourrais dire aussi, faut-il avoir peur du terrorisme? Donc, la mondialisation fait le sujet, ce n'est qu'une délimitation du sujet. فين كاين لو موكلي؟ لو موكلي هو ديك لا بور. علاش كنقلب على لو موكلي ولا الكلمه المفتاح؟ باش كنفهم السؤال. فاش كنلقى لو موكلي راه الاشكاليه لا بروبليماتيك il doit s'articuler autour du mot clé. حتى لا موبيليزاسيون دي كونيسونس، حتى داك لي زانفورماسيون المعلومات اللي خصني نقلب عليها كنقلب عليها اون فونكسيون ديال لو مو كلي. دونك هنا شنو هي الاسئله اللي غادي نطرح باش نموبيليزي لي كونيسونس؟ غادي نقول بعدا سي كوا لا بور؟ ما هو الخوف؟ Pourquoi a-t-on peur de la mondialisation? Qu'est-ce qui fait peur dans la mondialisation? Qui a peur de la mondialisation? Est-ce que la peur de la mondialisation est une peur fondée? N'est-elle pas une peur instrumentalisée? شفتوا؟ دونك هنا كتولي التساؤلات ديالي كامله والمعلومات اللي غادي نبقى نقلب عليها في دماغي حول الموضوع autour de la peur ماشي autour de la mondialisation. سينو شنو كيوقع؟ كنطيحوا في داك النكته ديال ساقية الطائره. شنو كيوقع لك؟ انك كتشوف لا موندياليزاسيون كتقول انت شامله انت تيتسوجد شامله تغتنخ في لا موندياليزاسيون حتى تورتالو تا كويدا غنخ ورجاوبتي السؤال تا ورجاوبتي السؤال مقرطرو تاع 20 لاباج حتى تلي تا كوتي. Donc, lorsque tu tombes sur le mot-clé qui te plaît, donc tu tombes sur le mot-clé, tu écris sur le mot-clé, alors l'histoire de la mondialisation, les avantages de la mondialisation, les conséquences de la mondialisation, mais ce n'est pas ce qui est demandé. C'est bien de connaître tout ça, mais ce n'est pas ce qui est demandé. Donc, je ne dire كتلوي لعندك le sujet وكتجيبو لعندك. كتجاوب على حساب داك الشيء اللي عندك في دماغك، ما كتجاوبش على السؤال. هنا نورمالمون خص الانسان يكون كيعلم يفكر. وكنعتقد بان المشكل بزاف ماشي في الطالب، المشكل حتى حنا كاساتذه عندنا هذا قسط من المسؤوليه، لان طريقه التدريس ديالنا خصها تكون في هذا الاتجاه. الوغ اون فوا كتلقى لو مو كلي خصك تصاوب الاشكاليه. الاشكاليه تصاوبات كيقول لك فاش كتكون عندك اشكاليه متقونه la problématique bien posée, il te donne le plan. كنحط البلان ديتاي هادشي كله عندي في الوسخ. ما كنخافش انا الا عندي موضوع ديال ساعتين وتعطاتني ساعتين، ما نخافش انني ساعه المكانه ما نحط حتى شي حاجه في لا كوبي ديكزامان لا كوبي اللي غنرد ليهم.
50% ديال الوقت نخصو غير التفكير ولا موبيليزاسيون دي كونيسونس. هذيك 50% انا نعطيكم مثال اكزامبل. في ديك 50% يعني 50% ديال الوقت كتلقاني موبيليزي، صوبت لا بروبليماتيك، صوبت البلان ديتايي، صوبت المقدمه لانتروداكسيون، وصوبت لا كونكلوزيون. كنصاوب المقدمه ولا كونكلوزيون في الاول وكنمشي نكتب البلان ديتايي. فاش كنكتب المقدمه ديالي كنكتب البلان ديتايي. البلان ديتايي عندي في الوثائق، بما ان البلان عندي ديتايي دونك الافكار كلهم كاين غادي غير نسق بيناتهم. بما ان عندي لو ستيل ديالي باش نكتب غادي نكتب بالستيل ديالي، غادي نمشي ننزل ديريكتومون. كتوصل للاخر كتعيا. فاش كتعيا الا ما عندكش لا كونكلوزيون محطوطه في الوثائق ما كيبقى لكش الوقت باش تكتبها، وبالتالي شنو كيوقع؟ كتمساكري لا كونكلوزيون. والاشكال فين كيكون هو ان اخر لقاء ديالك مع المصحح هي ديك الخاتمه. يقدر هذيك الخاتمه الا صوبتيهاش مزيان تقدر توسخ ليه الرؤيه ديالك فيزافي لا كوبي. لان انا كنقولها لكم لان ما يمكنليش نحلل كطالب بغض النظر عن النفسيه ديال الانسان اللي غيصح ليا، لان الانسان اللي غيصح ليا هو الاستاذ. هذاك الاستاذ دابا كنعتبره بحال زبون، بحال كليان، كنديروا الماركتينغ شي شويه حتى هنا. L'introduction, j'ai l'habitude de dire 3 points essentiels في l'introduction. 3 النقاط أساسية. 1 كنسميها لي 3 P. لا كنسميوها لي 3 P. La présentation du sujet, la problématisation du sujet et le plan. La présentation du sujet يعني كنبين بأنني كضابط السوجي، كندير شويه ديال l'histoire، شويه ديال لي كونسيبت خصني نديفيني، جو دوا ديفينير لي كونسيبت كلي، خصني ندير لاكtualité، اون اكروش الى عندي اكسيتيرا. من بعد كنحط الاشكاليه كنانونسي لو بلان باش ما نحرقش الفيلم ديالي، غير كنحط ليه النقاط الاساسيه اللي غادي نجاوب بهم على السؤال اللي مطروح. Ou كننزل للديفلوبمون وكندير conclusion. Donc une dissertation c'est une introduction, un développement et une conclusion. Une remarque fondamentale. Les Chinois كيقولوا واحد الحاجه مهمه. صباح سامحتي. كيقولوا واحد الحاجه مهمه، السفلدات مزيان، اسمعها مزيان. كيقول لك j'entends et j'oublie, je vois et je retiens, je fais et je comprends. كنسمع وكننسى، كنشوف وكنعقل، كندير وكنفهم. Das Flieder durch. Das Gesicht تمزغ يجي دماغي نوض جيرفين ودغوري تغيما يجيرف ورداي تشيا. Das Scherch عادة يتسين غميت السيارخ. C'est pour vous dire que واخا قلت لكم هاد المسائل هاد لي كونساي راهي الا ما جلستيش لا كلي دو ريوسيت سي لونترينمون. الا ما جلستيش تريني على مواضيع ديال الديسيرتاسيون صعيب انك تنجح الديسيرتاسيون. باش نكونوا واضحين. النوع الثاني ديال الامتحانات دونك هذا بالنسبه لي ديسيرتاسيون. كاين اللي كيعطي لي كابراتيك ولا لي زيتود دو كا. منهم انا مثلا في الفوندامونتال في الماناجمنت كنعطي كابراتيك اون ابليكاسيون على داكشي اللي درناه كامل على اون اونتربريز. شوف نقدر نعطيك اون ابليكاسيون فيها ولا كابراتيك فيه 2 ولا 3 باج ونبدا ليك بالشركه. الشركه دارت لي برودوي ديالها، فعلات، مشكات، كتات اكسيتيرا، وكنحط لك الاسئله في الاخر. حذاري، عرفتوا الا بديتي تقرا لو كابراتيك من الاول حتى الاخر غيصعب، غتضيع الوقت. وهذيك القرايه الاولى ما كتفهم فيها والو، ماشي ما كتفهمش، كتفهم التكست، ولكن راه عندي اون كونترانت دو طون مازال غنرجع ليها. عندي واحد المشكل ديال الوقت، ما غاديش نبقى نتسنى
نقرا التكست عاد نشوف لي كيستيون. شنو كيديروا الطلبه؟ نقولها لكم، راه قلتها كنقولها للطلبه ديالي في غالب الاحيان. شنو هو الخطا اللي كيطيحوا فيه الطلبه فاش كيكون عنده واحد النص واسئله على ذاك النص؟ كيقرا النص ومع تبارك الله القرايه ديالنا حنا رابيد، كنزربوا كنضيعوا الوقت بزاف في ديك القرايه، وفي الاخر شنو كيجي؟ كيلقى 5 الاسئله، كيقرا السؤال الاول كيرجع عاوتاني يقرا التكست. ايوا الا كنتي ثقيل في القرايه وقريتي القرايه الاولى، وباش تجاوب على السؤال الاول خصك تقرا القرايه الثانيه، وباش تجاوب على السؤال الثاني خصك تقرا القرايه الثالثه، راه غتقرا القرايه تروازيام ليكتور، دوزيام تروازيام ليكتور، تصوني يقول لك جمع. شنو غتخرج تقول لهم؟ غتقول لهم طويل داك الامتحان، ما كاينش كاع اللي غيساليه. ما كتكونش هنا ثقافه المسؤوليه، ما كتقولش انك انت ما تمكنتيش من تدبير الزمن اللي معطي لك الامتحان. ملي تعطى لك ذاك الامتحان في ذاك الوقت محدد، راه ممكن يدار. الا ما درتيش راه انت اللي ما عرفتيش تستغل الوقت ديالك على حسب الاسئله اللي مطروحه، ماشي الزمن اللي ما كافيش. هنا كندوز ميشاج ديال الثقافه ديال المسؤوليه. انا نعطيكم استيوس. اول حاجه كنديروها هي كنمشيو نقراو الاسئله وكنحاولوا نفهموها كلها. الا كانوا 5 الاسئله كنقرا 5 الاسئله، الا كانوا 3 الاسئله كنقرا 3 الاسئله، وماشي غير كنقراهم وكنحاول نفهمهم. عرفتي باش تفهمهم؟ الا عندي 4 الاسئله غناخذ البرويون ديالي غنقسمو على 4، غنحط سؤال 1 2 3 4، غنحاول نجاوب. خصني نجاوب قبل ما نقرا التكست، باش فاش غنمشي نقرا التكست كنعرف علاش كنقلب. هذيك القضيه اللي قلت في الديسيرتاسيون لاناليز دي تيرم دو سوجي، هنا في لا كيستيون حتى هي محطوطه، كيقول لنا فهم السؤال نصف الجواب. دونك خصني نفهم السؤال، باش نفهم السؤال خصني نتمعن فيه مزيان. لي فرونسي ديز ان بروبليم بيان بوزي ايت ا مواتي ريزولو. دونك خصني نفهم السؤال، راه الا ما فهمتش السؤال كيف يعقل انني نجاوب وانا ما فهمتش السؤال؟ هذه وحده. زوج، فاش كتقرا الاسئله وكتحاول تجاوب عليهم ب5 ولا ب4، بعد الخطرات عقلوا عليها مزيان، بعد الخطرات كتلقى كتشوف السؤال الاول ما كتفهموش مزيان، كتلقى السؤال الثاني كتلقى الجواب ديال السؤال الاول كاين ضمنيا في السؤال الثاني. دونك علاش غادي نمشي نضيع انا وقتي نبقى نقرا التكست، نقرا النص ونرجع نقرا نعاود نرجع نقرا النص. دونك لا، جو دوا على لي لي كيسيون اي غيسيي دو ريبوندر. لافونتاج الثالث اللي كاين في هاد لا ميثودولوجي هي ان فاش غادي نحاول نجاوب على الاسئله كامله وغادي نفهمها وكاين الاجوبه. منين كيجيو الاجوبه؟ كيجيو الاجوبه من الدرس. الا كاين سؤال ديال لا ميموريزاسيون، جو سوي با اوبليجي نقرا النص، نجاوب عليه ديريكتومون. سا سوبوز انني ضربت الدرس ديالي، ما غنضيعش فيه الوقت. زوج، الا كاين سؤال خصني نجيب الاجوبه من النص، كنحطو كنتسنى تنمشي للنص، ولكن خصني نفهمو باش نعرف اش كنقلب. فاش ما كنقراش النص باش نحفظو، كنقرا باش ناخذ منه نحط لي ريبونس. فاش كنقرا الاسئله، لافونتاج الرابع لا جيستيون دو طون. فاش كنقرا الاسئله ب4 ولا ب5 كنعرف شنو هما الاسئله اللي سهله بالنسبه ليا والاسئله اللي صعيبه، ونشوف كيفاش نقسم الزمن اللي عندي على حسب الاسئله. ماشي عندي 5 د لي كيستيون وعندي ساعتين ندير 25 دقيقه لكل سؤال. نو، كاين اسئله اللي ناكلها في 5 دقائق، نحيدها في 5 دقائق لان ديال الكل طق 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 نحيدها. باردون. وكاين اسئله اللي كطلب مني انني نفكر ونقاد اكسيتيرا. دونك خصني هاد لا جيستيون دو طون حتى هي من الاول خصني نعرف كيفاش ندير ليها. كاين دي زانفورماسيون اللي كيجيو من الكور كنحيد بهم الاسئله المباشره، الاسئله النص كنا، وكاين الحاجه الثالثه هي لي ليكتور بيرسونيل ديالي ولي كونيسونس بيرسونيل ديالي. عليها بعض الخطرات كنطالبوها من الطلبه انهم يديروا لا غوفي دو بريس، يقراو حتى لا بريس شي شويه باش اولا كيولف يقرا لي تكست، ثانيا كينمي المعلومات ديالو، ثالثا الثقافه العامه ديالو، رابعا كتكون عنده لابيتود، وبالتالي نهار غيكون عنده داك النص في الامتحان ما غاديش يكون غيدير هذيك التجربه لاول مره. نو،
كيكون ديجا مولف هذيك ليكسبيريونس. كاين واحد النوع الثالث ديال لي زيكزامان ما كيعجبنيش بزاف. كاين النوع ديال الكي سي ام، لي كيسيون اشوا مولتيبل. هادشي اللي قلنا توتالور، قلنا كاينين ثلاثه د الانواع: لي ديسيرتاسيون، لي cas pratiques, les études de cas, les mises en situation, etc. Et le QCM. Le QCM صراحة كيقول لك شوف QCM عارف ما عارفش. ال QCM النصيحة اللي نقدر نعطي وما غنطولش فيه بزاف لأن أنا ما كيولمنيش بزاف، مي كنحترم كل واحد حر في طريقه، لانه هو طريقه من الطرق ديال التقييم، وبالتالي عنده بحال جميع الطرق، عنده لي زافونتاج ديالو، عنده لي زانكونفينيون ديالو. بالنسبه للكيو سي ام خصك دوز لي كيستيون كاملين، شوف شنو هما لي كيستيون لي بلو سامبل باش تاخذ لي النقيطات اللي ساهلين. عرفتي باش كنقول لكم ديما بداو بالسهله، سورتو الا كانوا لي كيستيون ماشي انترديبوندونت، ماشي بحال لي زيكزارسيس د المات مثلا خصك تجاوب على السؤال الاول باش دوز للثاني. يا دي فوا في دي ماتير دو جيستيون ولا هادي كاينين دي فوا كيكونوا دي كيستيون اللي هما انديبوندونت، يعني تقدر تجاوب على السؤال الرابع قبل ما تجاوب على السؤال الاول. في هذه الحالات شنو كنديروا؟ من الاحسن في هذه الحالات من الاحسن انني نمشي نجاوب على السؤال السهل. فاش كنجاوب على الاسئله السهله بالنسبه لي انا، حتى داك الستريس، حتى داك القلق، حتى داك التوتر كينقص، وبالتالي كيولي المورال ديالي طالع، وبالتالي كنولي الانسان عادي، كانت اكسيتا، كنولي حتى الاسئله اللي ممكن تكون صعيبه شي شويه كتكون بلوز او موان فاسيل. فوالا دونك درت افون لي زيكزامان، ناقشت بوندون لي زيكزامان على حسب النوع ديال الامتحانات. نبغي نزيد واحد النقطه هي ما بعد الامتحانات. شوف الشباب، الا خرجتي من الامتحان سير لداركم، راه درتي واحد ليكزيرسيس intellectuel et physique très important. Il vaut mieux rentrer chez soi. سير ترتاح. الا ما مشيتيش ترتاح اش كدير؟ كتجلس تناقش مع صحابك. كتضيع الطاقه. 2 كتبيردي لا كونسونطراسيون. 3 كاين العفاريت كيقلب لك غير على فين غلط، وفاش كيوريك فين غلط كتبان لك بان تقدر كاع تكون انت لداخل بان الامور ديالك مقاده. كتبقى تناقش، كتبقى دير سو كون ابل اون اوتو ايفالياسيون. يا سيدي الا كنتي دير لوطو ايفالياسيون اجي انت اللي تولي استاذ وايفاليي. خلي ليفالياسيون الاستاذ، درتي خدمتك سير لداركم. هذاك موديول داز بما له هو ما عليه، يلفو سكونسونطري لان جايك موديول واحد اخر. سير ترتاح لان محتاج الطاقه ديالك عاوتاني كلها لو لوندومان، ومحتاج داكشي اللي قلت لكم قبيله ان خصني نرجع لي فيش ديالي. فاش غنرتاح نرجع عاوتاني لي فيش ديالي، ندير واحد لا ريفيزيون دياغونال لداكشي اللي بريباريت، غير باش نعاود نرد البارابول لذاك الموديول عاوتاني الجاي. فوالا غروسو مودو افون، قلت افون بيريود ديال لي كور، لا في دو ليكزامان، هادوك الدقيقات اللي قبل الامتحان، درت في وسط الامتحان، درت ما بعد الامتحان. مينو كيبقاو دي كونساي دوردر جينيرو بالنسبه لا جيستيون دو ستريس. كاين اللي كيسولني على جيستيون دو ستريس، في الحقيقه j'en suis pas très j'en suis pas un spécialiste، مي كنقول من بين الطرق الناجعه باش تجيري داك القلق هي بريباري مزيان. Et tu dois croire en tes capacités. Et tu dois avoir confiance en toi. هاد لي زيليمون كيسهلوا علينا اننا فريكونتي لي جون بوزيتيف، الناس الايجابيين اللي حيت كاين الناس اللي ديما كتبان لهم واخا غير شي شويه كحله فشي بلاصه كتبان ليه غير ديك الكحله. نو، جو بو réussir. J'ai droit de penser
à la réussite. Pourquoi les autres ont réussi؟ علاش الا كان شي واحد غينجح في هذا الامتحان علاش ما يكونش انا؟ شنو عنده اكثر مني؟ ابار الا ما بريباريتش هذه حاجه اخرى، الا ما وجدتش هذه حاجه اخرى. مي كل طالب، ما كاينش طالب مكلخ، يقدر يكون الكسول، والكسول ماشي مكلخ، لا، الكسول يعني ما كيديرش مجهود. وكاين طالب اللي يقدر خايف من الفشل، وهذا مشكل اخر. لو بروبليم دو ليشيك الصراحه تلمون كنعطيو لهذا النجاح في الامتحان واحد القيمه كبيره الى حدود انه كيولي ان نونديكاب، كيولي وغير الامتحان بسميتو وغير ليكزامان كتخلع، غير السميه الكونترول، او كتفكر الكونترول، كتسمع الكونترول كتقول صافي هزك الماء عندك، غيكونوا دي بروبليم، لا ندوزو غنخدم. كما وقعت لنا واحد الطريفه واحد العام في ظهر المراز، قال لهم ce qui compte ce n'est pas de travailler mais de savoir travailler. أن خصك تعرف فين كاينين النقاط، وتصور دابا طالب نعطيك سؤال، وهذاك السؤال الاول ندير فيه نقطه وتلقى فيه راحتك انت وتجلس فيه ساعه وتعمر ليا دو باج، هذيك نقطه واحده على 20. خصك تعرف لا ليفيكاسيتي كتكون في لا لارجو، خصك تضرب هنا وهنا وهنا باش تجمع نقيطات.